السلام عليكم، اهلا وسهلا صحاباتي الفنات، ميمات الغاليات، خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما يكون ناقصكم حتى خير ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم نهيله. سمحوا لي بزاف على هاد الغيبة هذه، طولت عليكم شوية. كي دايرين مع الصحيحه؟ توحشتكم بزاف بزاف حبابي. عافاكم الى يلاه تصادفتوا ب la vidéo ديالي، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم باش هكا تعم الفائدة ويطلع la vidéo شوية هكا بزاف ديال الناس ويتعرفوا على القناة ديالي. هنا راه كنت كنهضر في الفيديو مباشره، يعني كنشرح بيدي وكنهضر لكم، ولكن قلت من الاحسن انني نهضر هكا في المونتاج. جا الصوت شوية فيه الضجيج في الفيديو، داكشي علاش évit يت انني نحيد الصوت صافي وهضرت هكا في المونتاج. هنا غادي نشارك معكم الحلوة الشمالية اولا الطورنو ديال الشمال، معروفة في الشمال كيقول لها حلوة الطورنو. هنا كنوريكم هذا البسكوي هذا، اختاريت هاد النوعية هذه ديال صابلي بالكوك اللي فيها واحد المذاق زوين بزاف. خديت هنايا هاد ال paquet هادي ديال 50 ريال وقيله، ديال 2 دراهم ونص. خديت جوج باكيات طحنتهم مزيان في الروبو هكا، نيلتهم شويه. وخديت هنا الكاوكاو اللي كنت هو محمر، خديت واحد 500 غرام ديال الكاوكاو محمر، حمرته. و الا كاع الا بغيتوش تحمروه قليوه وطحنوه حتى هو. وال paquet ديال ال chocolat noir Gala، نتوما الا عندكم chocolat riche ديروا، راه عاوتاني غيعطيكم مذاق زوين. الا ما كانش من الاحسن استعملوا هاد Gala هادي حتى هي راه زوينه. مكونات يعني حلوة بثلاثة المكونات، ساهله وبسيطه. غادي ناخذ هاد الشوكولات هذا كله، غادي ندوبو في ال bain-marie وغادي نزيد عليه هذاك البسكوي، غنزيد عليه الكاوكاو حتى هو مهرمش، وغادي نبدا نعمر في les moules ديال السيليكون ديالي. ويمكن لكم تختاروا اي نوع ديال les moules السيليكون موجود عندكم في الدار. الا ما موجود، يعني الا ما موجودينش عندكم هادو ديال les silicones، يمكن لكم تعمروا غير، يعني تعمروا غير هادوك الكويغطات، تعمروهم، تستفوهم فشي بلاطو، تعمروهم وتدخلوهم ال congélateur حتى كيجمدوا، عاد كتزوقوهم باش ما بغيتو، اولا تعاودوا ديروا فيهم الخطوط من الفوق ديال الشوكولات البيض. فلكم الاختيار في التزيين وفي العمارة ديال les moules ديالكم. عمروا فين ما بغيتو. غير هادو ديال السيليكون من الاحسن، كيجيو lisses، كيجيو مقادين وزوينين. وفي شكيل عاوتاني راه كيجي plateau prestige. كغتشوفوا معايا البلاطو كيفاش غادي نخرجوا ان شاء الله. من اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم في التحضيرات ديال العيد ان شاء الله، هكا حليوات ساهلين بساط اقتصاديين. غنشارك معكم الغريبة ديال السميده بالليمون اللي كتجي زوينه، كتجي مفقعه. نشارك معكم بزاف ديال هكا ديال الحليوات ساهلين واقتصاديين ديال الدراوش ديال هاد الوقيته هادي، ديال هاد الغلا هذا اللي كاين، ولكن في المذاق وفي الشكل كيجيو زوينين. هنا هاد الشوكولا اللي ذوبت راني زدت عليه واحد معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، وزدت عليه هنايا الكاوكاو، وزدت عليه البسكوي، وغادي نخلط مزيان هكا. يعني زيدوا بشوية بشوية حتى تحصلوا على القوام ما يكونش عاوتاني عاقد بزاف وما يكونش جاري بزاف. بحال دابا هكا مزيان، يعني ما جاب الله ما درتوش كامل، كون درتو كامل كون عقاد ليا، كون ولات ليا عجينه. صافي كنستف هكا هاد les moules هادو في شي بلاطو باش يشدوا ليا la forme ديالهم، وكنبدا نعمر فيهم. وحاولوا انكم tapoter يوهم في هكا، tapoter يوهم زعما تضربوهم هكا كي كندير دابا في الفيديو، ضربوا باش ينزل داك الخليط يتقاد لكم في ال moule ديالكم. غنبقى غادي على هذا الشكل هذا حتى نكمل ان شاء الله les moules ديالي كاملين. غندير هذا الشكل هذا ديال الوريده، وهذاك الشكل الاخر اللي كنعمر فيه دابا غادي ندير واحد البابيون، وغادي ندير شكل غير عادي، غادي نكور هكا كويرات بيديا وغادي enrober هم هكا في ال chocolat blanc. المهم غادي تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالهم. صراحة كتجي المذاق رائع واقتصادية بزاف بزاف بزاف، يعني واحد 500 غرام ديال الكاوكاو ما كطيحش غالية بزاف. جوج باكيات ديال هذاك الصابلي اولا هيرنيس حتى هو راه رخيص، يعني 5 دراهم، واخده لكم جوج باكيات كبار. صافي هنا ملي كنعمرهم كندخلهم ال congélateur مباشره. ملي كيجمدوا ليا كنحاول انكم ملي تشوفوا هكا شي زوائد في الجناب حيدوا هادوك les chutes اللي كيكونوا في الجناب باش تجيكم الدورة مقاده ومفينيه. صافي شوفوا هاد الشكل هذا ديال الوريده حمقني الصراحه، والله الا جا غزال. صافي غادي الا عندكم مثلا moule واحد عمرو. جمدوا خويو وعاودوا عمروا عمارة اخرى. الا عندكم هكا اشكال ديال les moules silicone فيمكن لكم كل شكيل تعمروه باش هكا يجيكم البلاطو مشكل ومنوع. ويمكن لكم تلونوا حتى ال chocolat blanc وتلعبوا في الالوان ديال الشوكولات باش هكا يجيكم يعني راه كيف غنقولوا حشوه وحده، ولكن غير في la décoration اولا في les goûts كيكونوا مختلفين في المذاقات وفي الشكيلات. هنا الشكيل الثاني حتى هو شوفوا كيفاش كيجي متقب من الوسط. هذا اللي متقب من الوسط غادي ندير فيه ان شاء الله ال chocolat blanc، غندير فيه واحد العقيقات. المهم راه غتشوفوا معايا كيفاش غادي يجي. ال chocolat blanc ما كانش عندي كثير، انكم كان عندي كثير بحال هذه غادي نديرها مثلا بيضة، الاخرى غادي نديرها مثلا chocolat noir، غير ما كانش موجود عندي فقديت باللي كاين. راكم عارفيني دائما نقضيو باللي كاين، ومن القليل نوجدوا الكثير، ومن حشوه وحده اولا من عجينه وحده نخرجوا بزاف ديال الشكيلات. دابا تبارك الله الحليوات على مزيناتهم فنين فنين، ولا جيت تشوفي كتشوفي غير عجينه وحده وكيبقاو يديروا يبدلوا في المذاقات وفي la décoration ديال الحلوة وصافي. هذا اللي بقى ليا كيف قلت لكم اللي شيطت قبيلة، غادي نزيد عليه العسل وغادي نعجنو مزيان مزيان حتى نحصل على واحد العجينة، وغادي نكورها. غنديرها des boules صغار، كويرات صغيورين، وغادي enrober ها في الشوكولات blanc، في الشوكولات ابيض، وغادي نزينها هكا غير بخطوط ديال الخطوط بخطوط ديال الشوكولات الابيض، وهكا واحد العقيقات هكا ب des couleurs اللي غادي يخرجوا لينا داك ال chocolat blanc صافي. وهاني حصلت على واحد ال plateau prestige وزوين ورخيص وديال ولاد الشعب، ما كاين لا تكلفة لا حتى حاجة، وما فيهش Nestlé اللي غادي يطيح علينا غالي ولا شي حاجة. هنا كنحاول درت هاد البلاستيكه هادي باش ما يلصقوش ليا في شي حاجة، يعني البلاستيكه دغيا دغيا غادي تحيدوها من، يعني دغيا غتحاول تحيد معاكم، ما غاديش تلقاو صعوبة نهائيا. صافي هنا غادي نكمل هذا الشكل هذا كامل ان شاء الله، هاد العجينة هذه اللي بقات ليا، ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال حلوة الطورنو. يا الزينة ديري لاتاي، ديري لاتاي ومن القبصه البراد، يا الزينة وريفين الواد، ريفين الواد وجيبين على جديد. يا الزينة عيني كبار، عيني كبار يدخلوا المحنة للدار، يا الزينة قولي لي واه ولا لا لا ولا قطعي لي لياس. يا الزينة مانيش عليك، مانيش عليك لا خرطوني عينيك، يا الزينة قولي لي واه ولا لا لا ولا قطعي لي لياس. كيراني. وهذا هو الشكل النهائي ديال البلاطو ديالي ديال حلوة الطورنو الشمالية. كتجي على هذا الشكل هذا، زينتهم بهاد العقيقات chocolat blanc، هذوك العقيقات اللي باللوينات عاوتاني حتى هما صراحة كيجي في المذاق زوين بزاف. جربوا هذا الشكل هذا وردوا عليا الخبار، كنتمنىكم تجربوهم وتفرحوني بالتعاليق علاش لا. بسلامه عليكم احبابي، نتلاقاو غدا مع فيديو جديد ان شاء الله الى شاط العمار، حليوه جديدة باذن الله تعالى. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم معافاكم احبابي، الله يسهل عليكم في هاد العواشر. ديروا لي like وتعليق زوين بحالكم، وبسلامه عليكم.